2022 العام اللي بدا فيه كل شيء. في هذا العام الساحه ديال التراب الايطالي كانت شاعله بزاف. كل رابر باغي يبان، باغي يدير البوز، باغي يكون الملك ديال الزنقه. سيمبا لاريو شاب صغير طالع، عنده صوت قوي وستايل ديال الزنقه بصح. نورد افريكانو جيرو بركوسو كوم. ومن الجهه الأخرى كاين بيبي توتشي، رابر من بادوفا، نفس الجيل نفس الطموح، ولكن بيناتهم كانت غير المسافه اللي غادي تولي نار. واحد النهار بيبي توتشي خرج اغنيه جديده سميتها بولاب. منين خرجها الناس عرفوا بلي المقصود بها هو سيمبا. الكلمات فيها رسائل مبطنه، ديس واضح كيتسخر منه، بحال اللي كيقولوا فينا هو داك الغانغستا ديالك غير في ستوري في انستغرام. سيمبا ما تقبلهاش، جاو بطريقته، ستوريات، لايفات، كلام خايب، تحدي علني. كل نهار كيهضر عليه، كيسبو، كيهضر معاه مباشره في اللايف، والناس بدات تتفرج، تضحك وتزيد تصب الزيت في النار. في هذا الوقت الكرو ديال كل واحد فيهم بدات تدخل. صحاب سيمبا، صحاب توتشي، كل واحد كيهضر على اخر، كيهدد، كيبغي يبين باللي هو الراجل. تلاقاو بعض المرات في الشوارع، في الكلابات، وكل مره المشادات كتولي اكبر. الجو ولا متشنج، والناس بدات تقول هادشي غادي يسالي بدم. وفعلا نهار 9 جونيو 2022 ولا الفيلم حقيقي. بيبي توتشي كان في ميلانو، تلاقى مع ناس سيمبا وما بقاتش غير هضره، تضرب، تجر، ركبوا عليه في الطوموبيل، وصوروه في الفيديو. Ti facciamo pull up! Saluti bene, non fai il pollice. Saluta i tuoi fan. Bravo. الفيديو كيبان توتشي وجهه مدمي، خايف، والسمعات سيمبا كيهضر ويقول Ti potevo sequestrare sì o no? Dov'è il gangsta che sei? هذا الفيديو دار البوز بطريقه خايبه، ولا كيدور في انستغرام والتيليجرام. الناس مصدومه، الاعلام داخل في الموضوع، وهذه كانت البدايه ديال السقوط. من بعد داك الفيديو ديال بيبي توتشي مضروب وخايف، الدنيا تخلطات، الاعلام، البوليس، الناس كاملين كيهضروا، النيابه دخلت على الخط وتحقيق بدا بسرعه. بيبي توتشي مشى بنفسه للكوميساريه في ميلانو، قدم الشكايه ضد سيمبا لاريو، قال باللي تعدى عليه، جروه في الطوموبيل وصوروه في الفيديو. قضيه تسمات في الاعلام فايده ترابر. سيمبا دخل في الموضوع القانوني تحت المراقبه، ضغط كبير، ولكن منين دخل المحكمه بيبي توتشي بدل الكلام، قال القضيه ما كان لا اختطاف لا والو، غير سوء تفاهم. كنا لا كنلعبوها شويه باش نديروا البوز. الناس صدمات، كيفاش واحد كيقدم شكايه ومن بعد كيقول ما وقع والو؟ اللي عارفين الزنقه فهموها دغيا، ما بغاوش يبان بحال انفامي، ما بغاوش يقول عليه الناس والشاي. في العالم ديال الطرب اللي يشكي كيتحسب خاين، هو ما بغاهاش توصل لهناك. ولكن سيمبا ما كانش عارف شنو جاي. نهار 12 جونيو 2022، 3 ايام من بعد البلان، كان راكب طوموبيل مع صاحبته باربارا بوسكالي، رجعها للدار ديالها في تريفيولو قرب بيرغامو. كان الليل هادي، طريق خاويه، باربارا كانت كترسل ميساجات. المحققين قالوا باللي كانت كتكتب للناس اللي معاه بيبي توتشي، راه جاي دابا نازل، ها هو وصل. هي كانت الطعم، عطات الموقع وهي اللي سهلت الكمين. من الظلام خرجوا 4 رجال مقنعين، السيوف في يديهم، ضربوه، طعم رجليه ووجهه، الدم في كل بلاصه. الناس هربوا،
سيمبا بقى طايح في الارض يتنفس بصعوبه. بربرة كتشوف ما تحركاتش. الاسعاف جا خداوه للسبيطار. الطبيب قال الطعنه قربت من العرق الكبير ديال الرجل. لو كانت غارقه اكثر يموت في البلاصه. التحقيقات بينوا كل شيء، الميساجات، التوقيت، الارقام. بربرة قالت ما كنت باغيه يتصاب، غير نخليه يخاف. النيابه قالت الاحتمالات جوج: انتقام على مشاكل شخصيه ولا ضغط من الناس توتشي. هي حتى هي اعترفت باللي ما كانت كتوقع الطعنان، ولكن الواقع كان قاسي. سيمبا بقى بجروح خطيره، الوجه متبدل والخطوات تقال. ومن ثم القصه ولات اكثر من ديث، ولات حرب حقيقيه. من بعد الطعنان الدنيا ما بقاتش كيف كانت. سيمبا لاريو دخل السبيطار بالشهوره، الرجل فيها جرح خطير والوجه متبدل. ولكن حتى في هذه الحاله البوليس ما نساهوش.